وقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صار لي الحين واقف شوي محتار، شو اختار، دانتي ولا في ولا هي نيرو؟ بس تعرفون شو؟ لعبنا دانتي نحن كم من مهمة، ما بأمل لكم، مع اني الصراحة متحمس. يمكن اكثر style عجبني هو دانتي، بس بنطلع لفوق. هاي نفس اخر مرة تحدوا يوم اخترنا بين نيرو و في وخلونا نطلع وتلاقينا هناك اخر شيء، بس okay مو مشكلة. فخلنا نروح، مع انه كان خاطر العب في دانتي الصراحة. ده يا جميل جميل جميل، اللعب في دانتي مش طبيعي الصراحة يا جماعة. انتوا اذا اخذتوا اللعبة وها بتفهمون قصدي. صراحة اللعب في دانتي جميل. ليش ما اختار دانتي؟ مش مفروض نطلع فوق؟ انا نازل تحت اشوف اني يلا. اوب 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 اوب، حاجات جديدة. عينه عند عيون ولا حدود ولا كهرباء بعد. يا سلام. لسارتيا لسارتيا. لما دقني وانا ما اعرف السالفة. لحظة، هو سوى شيء انا ما فهمته. يعني كهربني يا ظني. okay ضربات الحين مستوي اصعب من هني وساير شكله خلاص. في standard جديد. لحظة، الدم مال هذا اشوف عندي 26,000 غير عن دانتي ولا كيف؟ هذا خلونا بخلص. خلنا نوقف فوق هني. اشوف هذا وراي. خلنا نضرب هذا. هذا يستعملون عليه في كلاتهم. Come back. والله حاولت انط يا جماعة عشان ما اخسر ال S، بس I'm sorry. بس هذا مش هين الوصف. بس دائما في هذا في مجال جميل ان نرجع. Okay ما رجعنا لل S، لكن it's okay اظني عادي. وين الباب العين؟ بعدين ننزل تحت الحين. بعد اخر واحد. لا بعد في غير، شفت واحد وراي انا، شفت عالم وراي واحد. Okay الوضع شوي مزبالة. اوه double S. خلينا ننزل شوي لهم غضب. Return. Come back. Like to dance? Triple S. Smoking sexy style. الله الله. كلهم top of cliff، cliff هذا مالهم تحت. يلا فلننزل عيال. Hey V, I'm smelling something down there. How about you? ايوه على طول بوس. ها فنان في اختيار دائما حلو، اختيار جميل احسه فيه، يعني مش طبيعي يعني. المشكلة حتى مال الدم، انا قلت هذاك مثلا خلينا نحط هذا مال السرعة، انا دائما ما اتعلم السرعة. Trigger heart، okay بيزيد عمره الافتراضي. ال cane انا ابدا ما سويت له شو اسمه upgrade، بس لانه يمكن 50,000 ال cane اللي العصا ماله يعني. Flank attack دام ما تعلمناه خلينا نتعلمه. في شيء ما تعلمناه بعد، هذا كله غالي. مشكلته تعرفون شو سكلاته؟ اغلى من البترول. خلينا نشوف، بس خل 5000 خله بخشيش. خلينا نروح يلا. انا عايبني ال graphics مال اللعبه وايد على فكره. تعرفون ال engine ماله هذا based on شو؟ ولا مبناي على اساس Resident Evil على فكره. هذه الحفره وانا اقول وين. هلا بالعيال. فلتغضب عليكم الدماء النيازك. تعال. اخ الوسخ، انا ما انتبهت، انا اسف. بدل ما تبون يسوون لنا spawn. لان هذا موضوع ما بيخلص، هاي اللي تبون يسوون spawn. الحين خلينا نضارب معاهم. ما عندي charge skill خير شر، وايدين ترى. اخ عقيت عمري فيه وسخ، سواني شوارما. اشوف هاللي وراي ملعوزين من الصبح. اخس، بس مشكلة لازم اذبحهم واحد واحد، لان اذا بالجملة ما بقدر. عرفتوا؟ خلنا نجهزهم نسويهم هني بالصالون هذا، بسويهم كلهم صالون. اخ تعرفون متى خرب علي؟ وانا ساير اني اخلص عليه. انت تعال انا غاضب عليك. انا ذبح هذا الصراحة. تعال هذاك، شوفوا الليزر اللي جاي. ها ايوه هو ده الكلام. Triple S الحنان يصير فيه. حلو الوقت. خلنا نخلص Triple S. Pin him to the wall. Right. Reinforce yourself. فجرهم كلهم ضربة واحدة، ما يهمني شيء يطلع منهم. Okay، ما يطلع شيء. ما ادري ليش تصورت بيطلع منه وطلع. جالسين نقطع امداد الدم حقه. نشف. Nice. قلت لكم لازم يسوون مصعد ولا شيء اسهل. معقدين المواضيع. نعم وصل الثلاثة. Looks like we still got a long ways to go. نقول الزمن. بس S وحدة؟ والله حرام يا جماعة. أكيد stylish يا حبيبي. تعرفون الوضع ينادي مهمة كم؟ 14 قريبا. Can't carry you anymore. Damn. Just a little longer. Come on. I must go before he loses completely. إذن إلى الحلقة القادمة، صح؟ إلى mission 14. يلا see you في حلقة قادمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.